السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذه غادي نهضروا على كيفاش تسجل في السيت ديال خمسات وكيفاش تشري منه الخدمات اللي بغيتي. الوغ السيت ديال خمسات تقريبا بحال سيت زوار، كيخدم بحالو، غير هو سيت زوار منحصر على بعض الخدمات. اما في خمسات تقدر تلقى مجموعه من الخدمات، يعني اي حاجه طاحت لك على الراس تقدر تلقاها في سيت خمسات. وفي السيت ديال خمسات ممكن كذلك الا ما بغيتيش خدمه وبغيتي انت تخدم مع السيت كتقدر تخدم مع السيت. المهم اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على كيفاش تسجل في خمسات، وكيفاش تشري شي خدمه الا بغيتيها، كيفاش تشري الخدمه من خمسات الا عجبتك شي خدمه. واخا مثلا اليوم غادي نشوفوا الا شي واحد بغى مثلا لي زابوني، ولا الا بغى المشاهدات ولا الزوار. واخا المهم غادي نبداو على بركه الله وغادي ندخلوا. المهم كتكتب في جوجل، كتكتب خمسات بوان كوم، كيطلع لك كتبرك على السيت. المهم حاولوا تردوا تليفون فيرسيون اورديناتور. واخا كتجي لهنايا وكتبرك هنايا كاينه موبيل فيرسيون، انت غادي ترد غادي تلقى اورديناتور اوكي نيتورك. واخا المهم كتدخل للسيت، هذا هو السيت يعني الصفحه الرئيسيه. بالنسبه للناس اللي عندها كونط راه كدير نيشان دخول، بالنسبه للناس اللي ما عندهاش كونط غادي نعاودو نديرو خروج. غادي نديرو خروج باش نعاودو ازيرو. واخا الوغ فاش كندخلو على السيت كنلقاو هاد لاباج، هادي هي الرئيسيه، لاباج الرئيسيه، الصفحه الرئيسيه، اكبر سوق عربي لبيع وشراء الخدمات المصغره. واخا الوغ هنايا هاد السيت هذا اقل خدمه كتبدا ب5 دولار، يعني ما تقدرش تبدا مثلا ب2 دولار 3 دولار، ما كايناش، يعني اقل خدمه كتبدا من 5 دولار للفوق. واخا المهم الناس اللي عندها كونت خلاص راه كدير دخول وكتدخل الحساب ديالها، اللي ما عندهاش كدير مثلا حساب جديد. وفاش كتبرك على حساب جديد كاين هنا طريقه سهله. الا كان ديجا عندك كونت ديال باستخدام جوجل، يعني كونت ديال جوجل باش كتدخل في يوتيوب وكتدخل كلشي، كي كتبرك عليه كيعطيوك باش تدخل دير كونت. يلا كتختار لو كونت انت ديجا اللي عندك في التليفون. واخا مثلا انا هذا هو الكونت ديالي كنبرك عليه صافي. ديجا مثلا تجي صافي كيطلبوا منك تدخل غير واحد الرمز والسلام عليكم. الوغ من موراها فاش كتدخل بحال هكا مثلا كيبانوا لك هنايا كاع الاعمال اللي كاين الاعمال برمجه وتطوير، التسويق الالكتروني، تدريب عن بعد. يعني هنايا نورمالمون خصك مازال تدخل، ممكن تدخل وتشوف بزاف ديال الحوايج. يعني مثلا كتبرك على التسويق الالكتروني كتلقى هنا اعلان نصي دوفلو في موقع امني، اعلان بانر في موقع الجوالات، يعني مجموعه من الخدمات. الوغ انت مثلا باش ما الا ما لقيتيش الخدمه ولا ما فيك اللي يقلب كتجي لهنايا كدير روشيرش، كدير مثلا نديرو حنايا غير كلمه المفتاح يوتيوب. واخا غادي نبركو عليها، غادي نلقاو بزاف ديال الخدمات عندها علاقه بيوتيوب. واخا الوغ هنايا مثلا انا عجبت لي هاد الخدمه هادي ديال انشاء قناه يوتيوب بجميع المواصفات. واخا غادي نبرك عليها مثلا هاد الخدمه هادي. من مور ما كتبرك عليها كيقول لك اشتري الخدمه او لا اضيف الى سله المشتريات. مثلا اضيف الى سله المشتريات شنو كدير؟ كتهز كتبرك على هنايا كدير مثلا اوكي دابا راها الا بغيتي تخلصها سور بلاص دابا نيت راه تبرك على ادفع الان، ما بغيتيش كدير تصفح المزيد. فاش كتطلع الفوق كتلقى في هاد السله هادي كتلقى رقم واحد، يعني راك سيليكسيونيتي واحد الخدمه خليتيها باش تشوفها. واخا المهم وسط هاد الخدمه كاينه واحد اللعيبه الا بغيتي تكوشيها حتى هي وتشريها، دايره 10 دولار. خصك ترد البال ما تشوفش انت تطوير مثلا تطويرات متوفره لهذه الخدمه، تلقى مثلا 2000 مشاهد حقيقيه، وليني نشوف هنايا راه كاينه 10 دولار. الو الخدمه ديجا راه دايره غير 5 دولار، وليني فاش غادي نكوشي انا هنايا فاش غادي نكوشي على 2000 شوف شحال ولا السعر ولا 15 دولار. الو خصك ترد البال، ومازال كيكون واحد الدولار ديال الرسوم. يعني بنادم خصو يرد البال ويعرف اش كيدير باش ما يقولكش فين مشات ليا ولا منين داس ولا فين تقطعت ليا. واخا مثلا غادي نديرو دابا هنايا غادي نرجعو اضيف الى سلة المشتريات، نديرو ادفع الان. فاش غادي تجي تدفع الان الا بغيتي تزيد تكورشي هادي كيعاود يديروا لك تذكير.
ما بغيتيش هما ديجا. خصك تعرف واحد الحاجه، مرات الطلب هما راه تزادوا. الوغ انت هنا خصك ترد البال، لحقاش الا مشيتي تا درتي ادفع الان راه غادي يقطعوا لك $20. خصك ترجع وتهبط، دير انت بغيتي غير خدمه وحده. يعني هادو هما بعض الحوايج اللي بنادم ما كيردلهمش البال. ديجا الوغ $5 ولا عندك خمسة، الاجمالي $5 رسوم $1 هادي كتخلصها على الرسوم د الخدمه. يعني بحال داكشي الضريبه التنبر ديالهم هما. المجموع الكلي $6. الوغ ديك الساعه هنايا كتبرك على ادفع الان، وكتختار الكونت اللي عندك، مثلا بطاقه انتمائيه ولا باي بال. خمسات حنا ما عندناش، ما حاطينش فلوس في خمسات. الوغ غادي دير مثلا بطاقه انتمائيه، كتكتب الاسم كامل كما هو مكتوب على البطاقه البنكيه. هنايا كتكتب الرقم د لاكارت كامل، وهنايا كتكتب الرقم ديال السيكوريتي. سواء كيكونوا عندك 3 الارقام ولا كيكونوا عندك 4 الارقام الاخرى من السيري اللي مكتوب. ومن بعد كتبرك على ادفع. يعني طريقه سهله وجد سهله. فقط خص بنادم يرد البال، فقط بنادم خصو يرد البال غير هنايا ديال مرات الطلب، لحقاش هي كتموديفيا راسها. تقدر تلقى خمسة، تقدر تلقى ستة. يعني انت الا كان عندك بزاف د الفلوس ولا كنت تخلص بلا كارت بلا ما ترد البال، راه غادي تقطع لك داكشي اللي كانوا كاتبين هما. الوغ انت كتبرك وكتختار من شحال عدد المرات اللي بغيتي، وكتشوف الرسوم بشحال، واش مناسبينك ولا ما مناسبينكش، لحقاش الرسوم كيتغيروا على حساب كل خدمه. وكتشوف واش تكرشي هاد 2000 مشاهده حقيقيه ولا لا. المهم $10. المهم كتختار اللي بغيتي، غير هو دائما رد البال، ودائما شوف المجموع الكلي شحال غادي تخلص. المهم بالنسبه وصلنا لاخر الحلقه بالنسبه كيفاش تسجل وكيفاش تشري وكيفاش دير اي حاجه. الوغ بالنسبه للناس اللي بغاو كيفاش تخدم وسط هاد السيت هذا، من يعني خصك اول حاجه خص تكون عندك مهاره في شي حاجه. يعني في ديال التسويق الالكتروني تكون عندك مهاره، كدير شي حاجه سيغ بيسي اللي تقدر ترجمها. يعني اي حاجه كتعرف ديرها كتزيدها هنايا. وإلا كان شي واحد باغي الخدمه كيطلبها منك، كتقادلو الخدمه. فاش كتوصلو الخدمه كتعجبو كيخلصك سير بلاص. يعني والسيت اللي كيضمن لك هادشي هذا. وبالنسبه للناس اللي بغاو يعرفوا كيفاش يتسجلوا على زوار ولا كيفاش يشريو من زوار، حيت زوار حتى هو يعني موقع عربي بحال خمسات. غير هو مركز بزاف على الانستغرام، تيك توك، فيسبوك ويوتيوب. المشاهدات، الزوار، ساعات المشاهدة، لي زابوني المشاركين. هادشي فاش مختص الزوار. المهم بالنسبة للناس اللي بغاو يشوفوا التسجيل ديال كيفاش تسجل في الزوار وكيفاش تشري منه المشاركين والمشاهدات، غادي نخلي لكم الرابط لتحت في صندوق الوصف. ونتمنى يكون عجبكم الفيديو والله يوفق الجميع. وما تنساوش الطقوس ديال يوتيوب، ما تنساوهمش ابوني وجيم وبارطاجيو مع الناس اللي محتاجين بحال هاد لي فيديو هادو. وبالتوفيق للجميع.